عسلامة يا جماعة، جيتكم اليوم من أبن ما تاكلوا من الجاتوات اللي هو gâteau trio chocolat، يتكون من ثلاثة أنواع متاع شوكولاتة بنة عالمية. باش نبدا بال biscuit chocolat، خذيت 4 كعبات عظم، 150 غرام زيت، 150 غرام سكر، 100 غرام فرينة و30 غرام كاكاو. نخلطهم ببعضهم باش نصبهم في السيركلوات اللي باش نخدم فيهم، اللي هو واحد استعملته diamètre 20 والاخر diamètre 10، وحطيتهم يطيبوا على 180. بعد خذيت ثلاث انواع نتاع شوكولاته، كل نوع خذيت منه 200 غرام، اللي هي au lait و noir و blanc. زدت لهم 200 غرام تاع crème liquide وذوبتهم ببعضهم، ومن بعد نخلطوهم، وكل نوع نتاع شوكولاتة باش نكمل نضيف له 50 غرام masse de gélatine ونذوبوهم كيف كيف ببعضهم. تو الشوكولاتة هذيك حاضره، ومن بعد باش ناخذ 200 غرام تاع crème fouettée هذيك viennoise، لكل نوع نتاع شوكولاتة نركضها باش نضيف لها الشوكولاته. بديت اول حاجة بالشوكولاته بالحليب، chocolat au lait، باش نضيفها فوق البسكوي نتاعنا. نخليها تجمد شوية ال couche هذيك، ونكمل ال couche اللي بعدها اللي هي noir. بنفس الطريقة خذيت 200 غرام crème fouettée de viennoise، ركضتها باش نضيف لها الشوكولاتة الكحله، ونكمل نحطها فوق الطبقة نتاع ال mousse chocolat au lait. واخر طبقه عملتها اللي هي البيضه، معناها الشوكولاتة البيضه. كملت بنفس الطريقه، وبعد ما شدت روحها بالقدا في ال congélateur حكاية 4 ساعات، زينتها بالكاكاو وذوكم الكعابر نتاع الشوكولاته، وذيك المنظر نتاعها. ما تحكي لكمش على البن.